المينوكسيديل مادة فعالة مشهورة و FDA approved في علاج تساقط الشعر. في أي حالة تساقط شعر هيفيدنا، وأشهر الأسماء التجارية المتوفرة بالصيدليات، مناسب لأي فئة عمرية، وطريقة استخدامه الصحيحة وآثاره الجانبية. كل ده وأكتر في مراجعة لكل ما يهمك عن المينوكسيديل. ففضلا مشاهدة الفيديو للنهاية، واللي لسه ما اشتركش في القناة بذكركم بالاشتراك وتفعيل زر التنبيهات علشان يوصلكم إشعار بالفيديوهات الجديدة. معاكم الدكتور صيدلي طارق محمد عبد الله. وفي البداية لازم نعرف تاريخ المينوكسيديل واستخدامه في بداية ظهوره لعلاج ضغط الدم المرتفع في صورة أورال أو عن طريق حبوب بتتاخد عن طريق الفم، وأشهرها وظهوره تحت اسم تجاري لونيتين كموسع للأوعية الدموية. وفي الحقيقة أي مادة فعالة بيكون لها آثار جانبية، حتى البنادول نفسه أو الباراسيتامول له آثار جانبية. ولكن في الحقيقة الآثار الجانبية لمادة المينوكسيديل لما اتاخد لعلاج ضغط الدم المرتفع كانت ملحوظة جدا في إنبات وظهور شعر سواء في الجسم أو بفروة الرأس. ومن هنا بدأت الحكاية مع العلماء في استخدامه لعلاج تساقط الشعر في صورة موضعية. بتختلف الأشكال التجارية في الصيدليات، يعني ممكن نلاقيه في صورة بخاخ وده الشكل المتعارف عليه بتركيزات 2% و5%، ومتوفر في شكل رغوة فوم وجل. وعلشان نقرب أكتر من المادة الفعالة دي والميكانيزم أو إزاي بتشتغل في علاج تساقط الشعر، فالمينوكسيديل زي ما ذكرت هو موسع للأوعية الدموية. فلما يوسع الأوعية الدموية في فروة الراس، ده في الحقيقة بدوره هيخلي الأكسجين والدم يتدفق ويوصل بصورة أكبر لبصيلات الشعر، وبالتالي ده بيساعد في تنشيط وتقوية الدورة الدموية في فروة الراس. يعني تدريجيا مع الاستخدام هنلاحظ نمو لبيبي هير وإنبات شعر جديد في أماكن الفراغات. دور تاني بيلعبه المينوكسيديل إنه بيطول في مرحلة الأناجين فيز أو مرحلة النمو بتاعة الشعر، اللي بتكون مدتها من 3 ل 6 سنين. وزي ما ملاحظين مراحل نمو الشعر، في البداية مرحلة النمو أناجين فيز، مرحلة الشيخوخة كاتاجين فيز بتكون مدتها حوالي أسبوعين، ودي مرحلة انتقالية لآخر خطوة واللي هي التيلوجين فيز، اللي بتموت فيها الشعراية وبينبت مكانها شعراية جديدة، ومدتها بتكون من 5 ل6 أسابيع. والمعدل الطبيعي لتساقط الشعر في اليوم بيكون من 50 ل100 شعراية في اليوم الواحد. وعند أي حد مش بيشتكي من تساقط في الشعر هنلاحظ زيادة في مرحلة نمو الشعر أو الأناجين فيز عن باقي المراحل. أما بقى في حالة تساقط الشعر فالميزان ده في الحقيقة هيختلف. هنلاحظ مرحلة نمو الشعر اللي هي المفروض لسنين بتقصر، وتزيد معاها مراحل تساقط الشعر. المينوكسيديل بقى دوره هنا مهم جدا، لأنه أثبت علميا أنه بيزود في مرحلة نمو الشعر وبيساعد بشكل ملحوظ جدا في إنبات شعر جديد في أماكن الفراغات. بعض الأسئلة والاستفسارات المهمة عن المينوكسيديل. طبعا احنا عارفين ان في نوعين من تساقط الشعر: عرضي مؤقت ناتج عن سبب زي نقص فيتامينات، اجهاد، تعب او حالة نفسية. واللي يهمنا هنا في المينوكسيديل افضل علاج لتساقط الشعر الوراثي او حالات الصلع الخفيف اللي بتظهر عند السيدات في منتصف فروة الرأس، وعند الرجال زي ما واضح في الصورة بجانب الشعر والمنتصف. لكن في الحقيقة في حالات الصلع الكلي المينوكسيديل بيكون علاج مش فعال تماما، والحل هنا الأمثل هو زراعة الشعر. المينوكسيديل متوفر منه تركيزين: 2% والشائع استخدامه للسيدات، وتركيز 5% وهو التركيز الأفضل من وجهة نظري لعلاج حالات تساقط الشعر. فطريقة الاستخدام هنا للسيدات والرجال هتكون بالطريقة دي. بالنسبة للرجال بنستخدم 1 ميلي أو 6 بخات مرتين في اليوم صباحا ومساء على شعر جاف غير مبلل، بنستخدمه على أماكن الفراغات مع التدليك. بالنسبة للسيدات بنصح بالتركيز الأفضل في الفعالية والنتائج: تركيز 5%، هنستخدمه 6 بخات فقط مرة في اليوم بدل ما بنستخدمه مرتين في اليوم للرجال. وبالنسبة لمدة علاج المينوكسيديل، ففي الحقيقة مدة العلاج مرتبطة بتأثير وفعالية هرمون DHT على بصيلات الشعر. فتواجد هرمون DHT أو دايهيدروتستيرون بتركيزات عالية بفروة الراس
بيكون سبب رئيسي لتساقط الشعر. وطبعا الهرمون ده موجود بشكل أكبر عند الرجال عن السيدات، علشان كده بنلاحظ حالات الصلع أو التساقط الوراثي بتكون أعلى في الرجال مقارنة بالسيدات. ومن هنا جت فكرة مدة العلاج. فالمينوكسيديل علاج بنستمر عليه بدون توقف في حالات الصلع أو التساقط الوراثي، وده في الحقيقة راجع لأن بمجرد التوقف عن استخدامه هيرجع هرمون DHT يهاجم بصيلات الشعر ويسبب تساقط. وأكيد جه في بالنا سؤال: إيه فكرة إن البعض بيستخدم مينوكسيديل لمدة زي مثلا 3 شهور ويوقفه؟ في الحقيقة بيتم استخدامه بالفعل بالطريقة دي، ولكن مع بعض حالات تساقط الشعر العرضي المؤقت المرتبط بسبب، وده راجع زي ما ذكرت لفعالية المينوكسيديل في تنشيط فروة الراس، وإنه بيسمح للأكسجين والدم والمواد الغذائية إنها توصل لبصيلات الشعر، وبالتالي نمو شعر جديد في أماكن الفراغات. بنستخدمه بجانب أمبولات أو لسيون لوقف تساقط الشعر، ويساعد في نمو الشعر لمدة معينة بيحددها الطبيب، بتكون في حدود 3 شهور، وبعدها بنوقف المينوكسيديل ونستمر على الأمبولات أو الليسيون اللي هيحدده الطبيب. ودي فقط الحالة الوحيدة اللي بنستخدم فيها المينوكسيديل لفترة محددة. دونا عن ذلك في حالة تساقط الشعر الوراثي بنستخدم المينوكسيديل بشكل مستمر سواء للرجال أو السيدات. وبالنسبة للآثار الجانبية الناتجة عن استخدام المينوكسيديل، فأشهرها المرتبط بفروة الراس، احمرار أو تهيج مصاحب بحكة في فروة الراس، ده ممكن يصاحبه جفاف بفروة الراس والإصابة بقشرة الشعر، ده غير إنه بيسبب جفاف بالشعر. فضروري نستخدم بجانب المينوكسيديل بلسم وماسك مرطب للشعر بشكل منتظم. وفي الحقيقة الآثار الجانبية دي بتختلف من حالة للتانية. وبالنسبة للاستفسار عن مناسب لأي فئة عمرية، فالمينوكسيديل غير مناسب للأطفال أقل من 18 سنة، غير مناسب للسيدات الحوامل والمرضعات، غير مناسب لمرضى ضغط الدم المنخفض، وغير مناسب كمان للي عندهم أو أصابهم حساسية أو طفح جلدي نتيجة استخدام المينوكسيديل في أي صورة سواء بخاخ أو جل أو رغوة. وأشهر المنتجات التجارية المتوفرة في الصيدليات: ريجين متوفر منه بخاخ ورغوة أو فوم، هير جرو، فوليجين، كيركلاند مينوكسيديل، بيرفورما، أفوجين، هير جين، بيرفكتوديل، هير باك، بولد ستوب، مينوكسيلوك. طبعا دي أشهر الأسماء التجارية سواء المتوفرة عالميا أو في مصر والبلاد العربية. في النهاية ضروري نعرف إن المينوكسيديل كمادة هي فعالة جدا وواخدة FDA approved في علاج تساقط الشعر، وتدريجيا هنلاحظ مفعول مميز جدا في إنبات شعر جديد في أماكن الفراغات. والجميل كمان إن أسعارها اقتصادية، ولكن زي ما ذكرت إننا بنستخدمها بشكل مستمر، فالتكلفة المادية بتزيد مع الوقت، ولكن يبقى المينوكسيديل هو الحل الفعلي لعلاج تساقط الشعر الوراثي. وده كان موضوع وحلقة شاملة عن كل اللي يهمنا بخصوص المينوكسيديل. ما تنسوش بقى اللايك الجميل ودعمكم ليا بالاشتراك في القناة ومشاركة الفيديو على أوسع نطاق. تحياتي دكتور صيدلي طارق محمد عبد الله.